معناته رجعيهم جيبوا لي مثل ما بتجيبوا للزباين بالضبط. هلا السؤال، هيك بتنزلوا للزباين؟ صراحة لا، بس إلك. كباب عالسيخ معلية الخروف. اليوم نحن بمطعم مميز بهولندا بإدارة جديدة، بس ليش مميز؟ تفضلوا معي. أول ما بتدخل المطعم بتلاقي هذا الديكور الحلو، الإدارة جديدة وحتى الأسعار مغيرينها ومنزلين من الأسعار. أهلا وسهلا فيك أستاذ جوران، مطعم الناجح، تفضل. نطلب بعد إذنك. تفضل. mix مشاوي، فروج مشوي على الفحم، crispy، سلطة تبولة وفتوش، وكبة مقلية، mix مقبلات. بدكم مشاريب؟ مشاريب ايه، موهيتو التوت، بولو ليمون ونعناع. شكرا. راح نبلش بالفتوش، نضيف عليها الخبز، رشة زيتون، تبولة. نجهز المقبلات، يالنجي هلا متبل، هلا حمص، هلا راح نبلش بال crispy، بنزله بالطحين، بعدها بننزله بالمي. فينا نضيف نحط معاها بيض، فينا نخليها مي سادة بدون بيض كمان. نطلعها طبعا مرة واحدة بالمي، بننزلها كمان على الطحين، بنعطيها هيك ضغطة صغيرة. هاي الضغطة مشان الحرشفة، بدك تنزلها بالزيت بيطلع منها هالحرشفة هاي الحلوة. هلا نزلناها بالزيت. بطاطا مشكلة كمان، هاي البطاطا. هلا بدنا نعمل كباب جزراوي على السيخ. هاي فليفله حمراء وفليفله واللي ليت الخروف. وهاي تتبيله الخاصة فروج على الفحم من الوجهين، نحن فروج على الفحم على النار. هلا الفروج على الفحم طبعا هذا بيصير مع بطاطا وبيصير مع رز. ما شاء الله الكميات كبيرة. هلا السؤال، هيك بتنزلوا للزباين؟ صراحة لا، بس إلك. إيه لا، معناته رجعيهم جيبوا لي مثل ما بتجيبوا للزباين بالضبط. ايوه هيك بتنزلوا للزباين، صح؟ صحتين. جرب هاي التوشكا أستاذ واعطينا رأيك. okay. بلش اول شيء بالمقبلات، حمص متبل. يسلموا دياتك. جرب اول شيء الكباب الجزراوي اللي على السيخ. وماني ناسيكم، جايب لكم خصم 15% لمدة شهر كامل من تاريخ تنزيل الفيديو. شو وضع الشيش؟ طرية كتير. اوه فروج شي ناهي على الاخر، ال crispy مع كريمة الثوم. اوه مليانة لحم. جابوا لي توشكا، انا ما طلبتها، حكوا لي جربها واعطينا رايك. صراحة الاكل كتير طيب بكل تفاصيلها، الادارة جديدة وحتى بالاسعار منزلين من الاسعار.